السادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. يا أبا الحسن، يا أبا الحسن، حبك دوه ويشافي كل من ما طاب. واجب نصلى على النبي من ينذكر داح الباب. مولد إمام الفرح عم بسروره وحل، وللرسول بشروا والخير جاهم. وحل ما يحب آل النبي هي طبه طوبن، وحل ما خاف أبد من بشر أحكي ليلي والعلي. النبي لما رحل وصى بإمامك علو بخن إجاه الربع صرت انت فوقن. علو نصب نبينا على قائد لها الأمة، وجمع أصحاب الندوة لها الجمع. هم اللي ضدك علي تأكدم، هم لما ضدوك أهل الكفر سمهم وهابية، نبذوا أحقاد وذبح بيكم وها بيا يكرهون شيعة علي ذولا الوها بيا بكل فاينة وكل حقد تلقاهم وجدهم ديا ودرب العدل صار الشرك. جدهم يقلوا لي لسبهم من احترق، جدهم لو بيدي نار وحطب وصليهم انا الصلي، لو بيدي بالراجمه ووهق وياهم صلى راية علم رفرفه ويا. اذن صلى على النبي واللي يكره حطه بنجاسه وحل. صلى على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الو بابا فين؟ بابا طالع ما موجود، ولا تسأل عن بابا فين، بابا تلقاه ضايج هسه دايخ ويدور تعيين. الو بابا فين؟ بابا تلقاه يم المسطر تعبان هناك وما يقدر، يا ساعة يموت ويتفجر دايخ شي دبر الألفين. الو بابا شفته يدعو الرب، رب الموزعوج ما نحبه، يا رب نزل سعر الدبه سويها 150. الو بابا بابا والنواب بابا بابا شبعوا كلش، واحدهم ما يطب الباب واصغرهم ظل ما يتحاكى. طبعا بابا ياكل موز ويضرب باكي، اكل ونوم وسيارات وقاعد يقبض بالشدات. بابا يا وطن كلاوة، بابا متيهين الوضعية. ذيك المرة كلهم حجوا، هذا الصيف احتروا وهجوا، راحوا كلهم يم لبنان يخلصون العطلة الصيفية، وانا هنا بوحدة تقلد ذبحتني البنكة السقفية، وانا هنا بوحدة تقلد يا معود سووها لله، بس رحموني بس عينوني وبس تقل على التعيين يغلس ويصيح بعدين. الو بابا بابا طحين الحصة نخبز نصه وندب كله يسيل، بس الخبزه يصير بسرعه بطول العصه. بابا وكيل الحصه يقول خبز الحصه ما يتحمل جرعه، ادري شلون نحط الخبزه ونثبتها ببرغونه. خوب الشاي قبر اللفه حسباله مخدرين بحلفه، الشكر مفصص ما ينخاط غير الشاي تريد تذوقه، بس تخلط الشاي بساعه ترجع تبقى الخاشوق. هذاك اليوم انا ورايحين قاعدين مطعم مال كبه، فجا واحد جابوا له كبه والمرق على صحن معون، فرد الخبزه وين؟ بالماعون مال المرق، كبه ما جا اصلا. وصى واحد ثاني قال له بكت خبزه ثانيه هم ثرته، وصى ثالث بكت خبزه وخمس قرص على هالمرقه، الكبه ما جايزه. ابو المطعم يعاين علي قال له هاي الثمانيه مكيسه ما تطببها؟ شكرا جزيلا.